النقطة الثالثة كان بيتكلم فيه، بيقول لك مفيش حاجة اسمها شغال بالساعة واكل وشرب عليك او مواصلات عليك والكلام ده. بص يا فندم، الموضوع بكل بساطة وهدينا خالص اهوت، والناس اللي بتتضايق خلاص. قصة موضوع الساعة ده، في بعض الأماكن شغالين فعلا بالساعة. يعني مثلا اللي أنا أعرفه أهل اسكندرية إخواتي، تقريبا بنسبة 80-90% كلهم شغالين بالساعة. عندي أنا مثلا في القاهرة لأ، في النوادر أول لما بتلاقي حد شغال بالساعة، شغال باليوم. شغال باليوم. يعني ايه باليوم؟ يعني ايه بالساعة؟ يعني بالساعة يقول لك مثلا انت شغال معايا الساعة مثلا 15 جنيه، وتشتغل. اشتغلت 10 ساعات، 15 ساعة، اشتغلت ال 24 ساعة، بتتحاسب على ال 24 ساعة. تمام. تمام. اشتغلت باليوم او بالشهر، حضرتك مثلا باجي اتفق معاك ان الشغل مثلا مع حضرتك 8 ساعات او 9 او اكتر او اقل. تمام. تمام. براتب مثلا 1000 جنيه مثلا في الشهر، ليه يوم اجازة. تمام. تمام. كده فيها مشكلة؟ مفيهاش مشكلة. طيب، موضوع الاكل والشرب، حابب بس اوضح النقطه دي. مش كل الاماكن بتوفر لك اكل وشرب. في اماكن بتوفر لك مشروبات سخنه بس، في اماكن بتوفر لك وجبه اثناء الورديه، وفي ناس بتوفر لك مواصلات معاهم، في ناس ما بتوفرش حاجه، في ناس ما بتوفرلكش حتى شويه ميه. انا هنا هل ان انا عاتب صاحب المحل؟ لا، اصل دي مش اجباري، ده سيستم محل. والله عاجبك اشتغل، مش عاجبك ان شاء الله ما انك اشتغل. في 19,000 مليون محل. وصل لك بقى انت المعلومه. لكن قصه بالساعه ومش بالساعه يا فندم زي ما حضرتك ما بتقول، ايوه طبعا احدد كام ساعه انا عايز اشتغله. اه، حضرتك انت شغال مثلا كذا، عاجبني عاجبني، مش عاجبني مش عاجبني. اصلا ما اجيش لحضرتك كل يوم الساعه 8 وتروحني بمزاجك انت. انا راجل، ليه اكيد ليا اهل عايزين يسالوا عليا، ولا انا بعيد عن الاهل؟ انا راجل موضوع، انا عايز اشوف دنيتي، عايز انا اعرف انا بروح امتى وباجي امتى، عشان اجي لحضرتك اشتغل كده وخلاص. زيك زي انت بتحس ان انت بترجعني ل 200 سنه ورا. انا اسف، انا من ساعه ما وعيت على الدنيا، يمكن كانت اواخر الحاجات دي انا كنت بدات اشوفها وانا كنت لسه عيل صغير يعني. انت كنت بتروح تشتغل كده يعني. انا تقريبا اول شغل انا اشتغلته، ابويا كان يوديني الشغل وافضل شغال طول اليوم لحد ما المحل يقفل. كده والله، لحد ما فعلا لحد ما المحل يقفل. وايه؟ ما فيش يا فندم الكلام ده. انت ليه حضرتك احنا مش زمان، الموضوع عمال يتجدد والموضوع بيتطور، وبقى في سيستم وبقى في نظام وبقى في نظام في الشغل، والدنيا بقت ماشيه بصوره كويسه، والحمد لله الكلام ده كله للاحسن مش للاوحش. فاحنا المفروض نرجع نقول في نفس كل حاجه وفي نفس كل نقطه، اي مكان كبير او اي مكان محترم شغال كده. يا فندم انت ليه محسسني ان انت قافل على نفسك، مش فاهم حاجه، ولا انت رحت ولا انت جيت؟ وما انت ازاي حضرتك صاحب محل وتاجر ومعلم ومفيش حد زيك؟ يا فندم افهم النقطه دي كويس. النقطه الرابعه والمهمه واللي لازم بقى يعني تستحملوني انا فيها، ختمها كده زي ما حضراتكم اكيد بتشوفوا يعني كده. ختمها كده، قال لك انا اي عيل ب 40 جنيه يعمل كل ده واكتر. طب ما انت اي عيل ب 40 جنيه ما عملتش انت ليه؟ معلش انا اسف يعني، ما عملتش انت ليه؟ ما انا مش فاهمه. وليه تجيب عيل ب 40 جنيه؟ بعيد عن اي حاجه يعني، بس هتكلم في نقطه مهمه. معلش انا ممكن اخرج بس عن النطاق في حته صغيره وارجع لكم تاني يعني. الاسعار عماله تغلى، والدنيا بقت زي الزفت، مفيش مبيعات، والدنيا خربانه، واصحاب المحلات بضلتهم، والموظفين قربوا يقلعوا ملط. انا اسف والله بس يعني، بس انا بتكلم بصراحه يعني. والدنيا بقت مشدوده على الاخر وما بقاش حد طايق حد. هنا حضرتك، زي ما الدنيا ما بتغلى عليك بتغلى على الموظف اللي عندك، فلازم تراعيه. عارف الحتة دي بقى الكل هيتكلم فيها يعني. ليه؟ ما هي غليت عليه زي ما غليت عليك، ما هي غليت عليه. فالراتب اللي هو بياخده ما بقاش نافع وما بقاش مكفي حتى مواصلات واكل وشرب، فالموضوع هيبقى صعب. فانت هنا حضرتك ممكن تقلل عماله دي، ما فيهاش مشكله. هتقول لي ليه؟ طب ما احنا هنخليهم شغالين وكل واحد ياخد حاجه قليله بس لا يا فندم، لا، يبقى انت كده ظالمهم كلهم. اصلا معنى ان انا ماشي موظف عندي انا دي ما ظلمتوش في حاجه. انا بقول له والله الدنيا مش مناسبه حاليا، فانت مثلا قدامك شهر معايا لحد ما تشوف لك مصلحه تانية، وبعد الشهر احنا حبايب برضه بس يعني خلاص كده يعني. خلاص. ده انا بقول لك لو انت عايز تقلل عماله يعني، ده لو انت الدنيا ضربان معاك قوي كده، قلل عماله، اتصرف، اعمل اي حاجه.
لكن انا بسم الله ما شاء الله دلوقتي بقى كل اللي حاطط مبلغ في مشروع، والدنيا عماله تغلى كل يوم، والدولار بقى بسم الله ما شاء الله بقى طاير في السما ومحدش عارف يجيبه، والدكر اللي يعرف يحصلني مفيش حد بيضيف جنيه تاني في المحل او على راس المال. سي مثلا لو الدنيا زادت معاك 10% غلو، المفروض حضرتك بتضيف 10% تاني على راس المال بتاعك، عشان تعرف تكمل على نفس المستوى زي ما حضرتك سمعت كده. والناس الكبيره والناس اللي متعلم منها والناس التجار الكبار اكيد فاهمين الكلام ده يعني. نرجع بقى لنقطتنا الرئيسيه يعني. لما بيقول لك اي حد ب 40 جنيه اشتغل، حضرتك ممكن توفر ال 40 جنيه وتحطهم في جيبك انت يا فندم، ده لو كفوك يعني حتى علبه سجاير و... وتشتغل بنفسك يعني، تشتغل بنفسك. لكن هو واضح حضرتك كده من كلامك ان انت محل صغير ومش عارف ولسه جديد في المهنه، فانت لازم تتعلم. وده مش عيب على فكره يا فندم، والله العظيم ده معايا. لازم تتعلم عشان تعرف تكمل في السوق، عشان ربنا يكرمك وتشتغل. حضرتك لازم يبقى عندك تخصصات، حضرتك لازم يبقى عندك نظام وسيستم، حضرتك قبل كل ده لازم تبقى فاهم يعني ايه شغل ويعني ايه نظام. حضرتك خش واتفرج، وخش محلات كبيرة ومحلات صغيرة، وخش اتفرج على فيديوهات واعمل سيرش واسأل ودور واعمل كل حاجة. ده حقك وشرعي لازم. لكن تيجي حضرتك تقول لي ب 40 جنيه انت اصلا حتى مش مقدر الشغل، ده لوحده كارثة يعني. معلش انا اسف، انا هتدخل في نقطة كده، انا الارزاق دي بتاعت ربنا والله العظيم، واتمنى ان الناس كلها ربنا يكرمها. لكن انت تعرف حضرتك العامل، مش هقول لك الشيف بقى زي ما انا هقول لنفس لفظك يعني، العامل اللي حضرتك بتتكلم عنه ده، او عمل لك نوع واحد سلطه، نوع واحد، لو هو بياخد 200 جنيه، لو هو بياخد يوميا 200 جنيه، هو طلع يوميته فاهم يعني ايه؟ من نوع واحد بس سلطه عمله بقى عندك في نفس اليوم. انت فاهم يعني ايه حضرتك؟ مبيعاتك في القسم معديه 30% فيما فوق. انا مش ببص في رزق حد، وربنا يرزق الناس كلها، واتمنى الناس كلها تشتغل وما تكونش ملاحق اي شغل عشان احنا كمان نشتغل، ولا لك بكل صراحه. لكن زي ما ربنا بيرزقك لازم تبقى انت سبب في رزق غيرك. ما تعرفش المحل اللي عند حضرتك ده ولا الكشك اللي انت فاتحه ده، الكام موظف اللي شغالين معاك دولت، ما تعرفش انت ربنا اصلا بيرزقك عشانهم هم ولا لا. والله العظيم يمكن احنا كنا في مكان قريب ولقيت في عدد كبير في الاستاف يعني، فبتكلم مع صاحب المكان بقول له يا استاذ فلان، يعني انا بوجهة نظري ان الاستاف اللي حضرتك جايبه ده عدده كبير جدا، الموضوع اوفر يعني. قال لي يا شيف انا فاتح محل تاني كان معايا استاف اكبر من ده، وربنا كان بيرزقني عشان خاطر الناس دي. بيقول لي لما بدأنا في حوار كورونا فقللت العمالة، نص العمالة. عايز اقول لك يا شيف والله من ساعة ما قللت نص العمالة ربنا قطع الرزق عني بجزء كبير. حسيت ان دي اشارة من ربنا ان هو كان بيرزقني عشان خاطر الناس دي. بدأت ارجع الناس تاني، ربنا فتحها عليا تاني وكرمني، واكبر دليل على كلامي ان انا فتحت فرع تاني. انا وقفت قدامه والله العظيم فعلا ان هي دمعت وبقيت مش عارف ارد عليه، غير قلت له الله يبارك لك، انت فعلا مخليني مش عارف ارد عليك. مش بقول لك ان انت تجيب ناس وشغلها، لكن اقل ما فيها شغل عندك ناس فاهمه، ناس متخصصه في شغلها. ما تعرفش، او انا كنت اقصد من الجزئيه دي يعني، ان ما تعرفش ان ربنا بيرزقك ليه وبسبب مين، ليه وبسبب مين. جربوا كده وهتشوف. فدي كانت رسالتي للاستاذ صاحب المنشور ده يعني. فقلت لازم اعمل لها حلقة عشان اللي مش واخد باله ياخد باله، وعشان كمان الصورة توصل بشكل كامل، بشكل كامل. لكن عشان انا كنت علقت بتعليق كتابي او كده، والله العظيم ما كنتش هعرف ارد عليه ولا هعرف اتكلم معاه في اي حاجة، عشان الموضوع فعلا ليه اكتر من زاوية ولازم نتكلم فيه شوية براحتنا. انا عارف ان انا رخم، سامحوني يعني لو طولت عليكم، لكن فعلا الموضوع مهم جدا جدا ولازم اتكلم فيه، مش بمزاج. انتوا عارفيني انا غتت وما بسكتش، لكن في الحق وبس والله العظيم. اتمنى ما يكونش حد زعل مني، واتمنى تكون الرساله وصلت صح، واستنى منكم تعليقاتكم تحت في التعليقات.
وان شاء الله الحلقه الجايه جميله، ان شاء الله الحلقه الجايه هتعجبكم باذن الله. اتمنى تشوفوها، واشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه، وصلوا على النبي.